السلام عليكم. فيديو جديد كيخص موضوع من المواضيع اللي كتخص التجهيز والبناء ديال المساكن بجميع الانواع ديالها. غنشوفوا في هذا الفيديو تدلاكت اللي عندها واحد الحمولة تقليدية، والناس ما كتسمعها تتقول راه quelque chose اللي مولفين بها واللي شفناها. تدلاكت اليوم عندها واحد السمعة كبيره، c'est une touche très raffinée marocaine، ولات دابا كت consomma بزاف في les riads، في les hôtels، في les auberges. ولات الناس عندها واحد الاقبال كبير بحكم بان ولات tendance. دابا مجموعة ديال الناس في فيلات كيحاولوا يدرجوها في شي panneau ولا في شي cheminée ولا في شي panneau décoratif في l'entrée. Les hôtels aussi ولاو كيديروا des thèmes carrément كاع في des étages، des thèmes marocains اللي كيدرجوا فيها تدلاكت، soit في les salles de bain، soit في les chambres، soit في des panneaux particuliers في chambre à coucher ولا في séjour، بدوك les couleurs fortes اللي فيها، والامكانيه بان نديرو فيها بزاف ديال les couleurs ونديروها partout. تدلاكت شخصيا انا كنت كنعرف تدلاكت، mais دابا مع الاصلاحات اللي كاينين في des riads وفي des hôtels اللي هما حنا بصدد الاشتغال فيهم، ولات هاد تدلاكت اي décorateur ما يمكنلوش يدوز في شي مشروع بلا ما يضيفها ولا يديرها كلمسه فنية في شي بلاصة. donc كما قلت لكم كنلقاوها في partout، في les salles de bain، في les douches، في الحمام، في les spas، في les saunas. يمكننا نديروها دابا ولاو كيصايبوا بها des receveurs de douche، كيتصايبوا بها des panneaux، des les têtes de lit aussi. كيمكننا ن mélanger وها ونديرو plusieurs couleurs، نديرو plusieurs motifs. كاين simple الطريقة ديالها ولا الامكانية باش كنخدموها، كيمكن نصاوبوها partout، وحتى القدرات ديالها اللي كتكون étanche ممكن نديروها في des espaces اللي très humides بحال les salles de vapeur في الحمامات. donc ما كيطرى ليها والو الا تخدمات بالطريقة ديالها، la vraie تدلاكت، pas le faux تدلاكت. هذا هو واحد النوع ديال التبليط ديال الجدران اللي الا كانت تخدم بحقو طريقو تيمكن لو résister pendant des dizaines d'années. وتما تدلاكت حيت تتدلك بالشلحه. تدلاكت هو كندلكو واحد الحاجة وكنلصقوها avec une force مع الحيط. ما ندخلش في التقنيات كيفاش كتخدم، غنعطي غير مجموعة ديال المعلومات مع الثمن كذلك اللي هو toujours. هذه هي الغاية ديالنا، بان ما كنجبدو شي نوع من الاعمال كنحاولوا نعطيو حتى الثمن ديالو باش الاخوان تعمل الفائده. وإلا دازت على الفيديو مده كنعاودو نديرو تحيين ديال الاثمنه ديال هاد المجموعة الاعمال. بالاساس هاد تدلاكت كاينه faux تدلاكت. faux تدلاكت كتجي بحال واحد الصباغه واجدة في des seaux، في طيسان، تيكون تيجيو في سطوله وكت appliqua. هادي faux تدلاكت كتكون n'est pas humide و n'est pas étanche، كيشرب الماء، كطيح، كتشقق، كيمكن ليها تقاس بالطوابل وكتتفرتس وكطيح. la vraie تدلاكت il résiste à l'eau، soit البارد soit السخون، il résiste ال pH اللي تيكون في les savons وتيكون في les shampoings وداكشي، donc ما تتفرتتش ولا كتحلل بسهوله. وكيمكننا كما قلت لكم appliquer وها partout. كاين des receveurs كما شفتوا معنا في الصور هنا، des receveurs de douche carrément كاع، و les receveurs lave-mains، وهذا on peut يمكن نخدموهم بهم كما تتشوفوا في التصاور. هي كتصايب بالاساس من واحد النوع ديال الجير البلدي طيب، كيتصايب في المناطق ديال مراكش، عنده طريقه خاصة وتقنيات خاصة باش كيتصايب. هذاك الجير تيتصايب وكيتغربل بدرجات، الغربال الاول والثاني والثالث، كتكون une poudre طيبة ديال الجير هي la base باش كنخدموها تدلاكت، وكيتزاد عليها les couleurs. كاين الناس اللي كيخدموها mélangée مع des choses، مع الحاص، مع التبن كما كتشوفوا هنايا، حيت هادو ولاو les logements marocains، purement marocains. كاين des villas اللي عندهم thème 100% marocain، donc تتكون تدلاكت partout. ديك تدلاكت كت mélangea ب des couleurs و même temps كيتزاد ليها des choses بحال هاد الامور هادو. كاين des hôtels اللي كما قلت لكم كيديروا des chambres ولا des suites اللي عندهم des thèmes. كاين des chambres، actuellement حنا خدامين في واحد une résidence hôtelière اللي فيها des étages ب des thèmes، كاين thème فاسي، thème مراكشي، وكان عندنا واحد ال thème ولا واحد la suite اللي بال thème ديال تارودانت اللي فيها quelques pièces ديال داك التبن اللي ت appliqua في مع تدلاكت. وهادو des choses اللي très très demandées بالنسبة للناس اللي غير مغاربة اللي كيبغيو يكتشفوا الثقافة المغربيه، لا في الاثاث ولا في le mode de vie ديالهم، surtout الناس ديال الجنوب. اكادير، مراكش، هاد المناطق هادو فيهم هاد المواد حيوية و trop demandées. والاضافة ان بحال هاد les régions ديال الرباط، الدار البيضاء، طنجه، اللي كيبغيو بحال هاد النوع ديال الخدمات يسادغيس الناس ديال مراكش ولا الناس اللي فين تما فين كاينه شوية la main d'œuvre qualifiée. Donc هاد تادلاكت هادي فوقاش كيدخلوا المعلمين يخدموها لينا في ال chantier اللي كنخدموا. تادلاكت خصها تكون ملي تخدم تبقى موقره وتكون نقيه. Donc كيدخل المعلم يخدم، ملي كيسالي يكون سالا القباص، كيكون سالا المحل ديالنا. الارض الا غيكون فيها الرخام ولا الجيش تيكون مسالي محكوك مقاد، باش ملي كتصايب هي في الحيط كتبقى موقره. علاش؟ حيت الا خدمناها وجا شي واحد كيخدم وقاسها وخصنا نرقعوها تيبانو دوك les taches شوية moches. Donc ملي كتكون في الاول مصايبه homogène، متناسجه ومتناسقه مع المكونات ديالها، تتبقى مزيانه. Donc هذه مساله. المسالة الثانية هو الحوطه خصهم يكونوا ديالنا مقادين، يكونوا ميزان مريقلين مزيان، ويكونوا حرش، ما يكونش فيهم، يكون فيهم المرطوب الحرش، ما يكونش ال lisse رطب اللي كيدار في الصباغه هذه، باش يكون l'accrochage ديالها مزيان. Bien sûr قبل ما نبداو في شي حيط، المعلميه في التقنية ديالهم كيديروا تشواك، تيرشوا واحد ال mélange ديال السيمه مع الرملة رطبه مغربله، وكيبدا يرشوها حتى تيشوكوها. هذه la base d'application. عاد ديك الساعة تيكون le mélange ديال الجير مع la couleur ديالنا اللي كيدار في الحيط. Donc هذه مسالة. هي اختيار اللون ديالنا قبل ما نابليكيو، ماشي كنقولوا درنا blanc cassé وكيمشي، حيت la nuance de couleur تختلف بزاف. Donc خصو يداروا des échantillons ويباتوا، حيت l'échantillon ملي كيدار sur place كيكون باقي فازك، ما كيعطيناش la couleur exacte اللي بغينا. Donc خصنا نخليو يبات شي شويه، تنشف، عاد ديك الساعة كيعطينا la couleur finale اللي غتبان لينا في الحيوط ولا في المحل اللي بغينا نصايبو، خاصة الا كان عندنا شي كتالوج مضبوط فيه les couleurs مقادين، ولا une commande ولا شي décoration اللي فيها les couleurs exactes خصهم يطيحوا. Donc خصنا نتحراو شوية الوقت، وحتى ملي ميلونجيو العجنه الكبيرة باش نخدموها، on doit être présent ونكومباريو مع la couleur اللي تفاليدات ولا اللي شفناها حنا وعجبتنا. Donc ملي تعجن العجنه الكبيره، حيت كيضيفوا هما الملونات بطريقة manuelle، بطريقة يدويه، وتيبقى يزيد شوية بشوية حتى يضبط اللون ديالو. Donc باش ما يكونش عندنا risque ديال نابليكيو في الاخر ما يعجبناش اللون، هو نكونوا ملي تكون العجنه الكبيرة تكون قريبه l'échantillon، نبقاو ميلونجيو حتى نطيحوا فيها exacte. Donc هذه مساله. ملي كنابليكيو العجنه ولا تنبلطوا الجدران ديالنا، تيكونوا من بعد عندنا كيديروا لهم الصابون، هما الصابون ديالهم باش كيقصاحوا، عاد كيكون ال cirage في la fin باش كتعطينا la brillance، وكيكون ال toucher ديالها très lisse ورطبه على حسب المكان فين بغينا نديروها، سواء بغينا نديروها brillant بزاف ولا lisse ولا تكون semi brillant. Donc هاد المسائل هادو كنشوفهم مع المعلم. هذه حتى هي معلومة من المعلومات اللي بغيت نضيف للاخوان. كاين des cas وحدين اخرين اللي هاد ال mélange كيميلونجيو مع البودر د الرخام ومع ال ciment 45. Donc هادو تيبقاو اضافات اللي هما standard، mais اللي تدلاكت vrai تدلاكت كتصايب بالجير وبهاد الطريقة التشواك والصابون وال cirage اللي كيدار في la fin. هادي كما قلت لكم elle est très tendance دابا، surtout الا كان الانسان داير un salon marocain وداير الزليج المغربي وداير ال plâtre المغربي التقليدي، ضروري خصو يزيد تدلكت في شي panneau ولا في شي endroit باش تبقى ديك الجمالية حتى هي حاضره ديال une touche marocaine. وكما قلت بزاف بزاف ديال الناس دابا ولاو كيزيدوها في des magasins، في des entrées، في les réceptions ديال les hôtels. ضروري تيكون un panneau مخدوم بشي couleur flashée ولا شي لون تيكون très fort، بحال داك ال bleu majorelle، كاين داك le jaune moutarde. هادو des couleurs اللي كيديروا في des panneaux تيكون très attirants بالنسبة للناس، وكيزيد واحد الجماليه وواحد الاضافة تقليديه، و même temps في des couleurs les tendances modernes. من دابا نشوفوا المسالة ديال الثمن. غالبا بالنسبة الا كانوا محلات ولا غير des panneaux هكا ولا des endroits très précis، تيكون un forfait. المعلم حيت عنده خصو يجيب الجير يحطو، donc تيدير un calcul هو في راسو، كيعطيك un forfait. كان شي محل حمام ولا شي دوش ولا juste une partie، شي cheminée ولا شي biblio الانسان غيدير فيها تدلاكت، كيدير حسابو وكيعطي، ما يمكنش تحسبوا ال mètre carré. Donc بحال حمام standard، بحال شي حمامات كانوا هنا تخدموا ب 4500، 3500، خدمة اللي كيديرها هو في deux ولا trois allers-retour. Donc تيخدم الخطرة الاولى، تيقاد المسائل ديالو، كيدير la base، كيمشي يخليها تنشف شوية وتجمع، كيرجع عاوتاني pour la deuxième fois يفيريفي الشقاق، الا كانت شي حاجة خصها تعاود كيعاودها. وكيدير الصابون ديالو ويدير ال brillance. المهم تيكون عنده تيمشي وتيجي باش يخدمها. donc تيكونوا كما قلت لكم des endroits précis، تيكونوا des forfaits تيدخلوا هذا الحساب. كان عندنا quantité، plusieurs chambres، plusieurs endroits، كان يمكن لنا نمشيو في mètre carré، يمكن يبدا ب 110 درهم وحنا طالعين على حساب la quantité اللي عندنا متر واحد حتى ل 150 180 متر، خدمة مزيانه. نذكر بان تدلك حتى هي كدير في les façades، كتخدم مزيان وكيتزادوا لها des adjuvants وتيتزادوا لها كما قلت لكم البودر ديال الرخام و quelques types de ciment. كيمكن لها تخدم في les façades، elle résiste très bien l'eau والشمس وكتبقى شاده مزيان. نزيد اضافه اخرى انه تدلاكت يمكن ليها يكون فيها واحد الشقاق. الا كانوا فيها des petites fissures، des micro-fissures، هذوك c'est normal، كتنفس. mais الا كانوا شي شقاق كبار اللي عايبين وطالعين من فوق حتى لتحت، il faut refaire le travail، soit كنعيطوا له كيحل عليهم، كيعاود يعمر وكيحاول يطيح بنفس la couleur، ماشي بحال اللي كانت خدمة في الاول. sinon راه il faut gratter كاع ديك la partie ويعاود وحده اخرى باش تمشي homogène ومتناسقه بيناتهم. donc هنا كنتمنى نكون فدت الاخوان في هذا الموضوع، الناس المقبلين على تدلاكت يكون عندهم على الاقل افكار اساسية de base على هاد التبليط ديال هاد النوع ديال التبليط، ويكون تكون الافادة عامة في جميع المواضيع اللي كتخص البناء والتجهيز. ان شاء الله في فيديو اخر. ما تنساوش abonner و like الى عجبكم المحتوى ديال القناه، تشجيعا ودعما لنا. السلام عليكم.